على سلامتكم. ادبرت اليوم السادس. اول حاجة باش نبدا بالبريك الدنوني. خديت صحفه سميد متوسط، هذا اللي متوفر normalement، صحفه سميد متوسط، صحفه سميد احرش، وصحفه فرينه. كيلتكم بالصحفه باش يبدا الكيل واضح. شوية ملح وذوبت شوية زبدة باش نتبع تتبيع الزبده، وحطيت فوقها شوية زيت زيتونه باش نبسسها بالكدا، باش نعملها sablage، باش نبسسها كيف ما قاعدين تشوفوا. بسستها بيديا كيف ما قاعدين تشوفوا، ومن بعد باش نتبعها تتبيع بالماء لين تتلم العجينة هذه. راهي ما تتعجنش، تلموها بصوابعكم لمين. كيف ما تشوفوا نلمين بالصوابع، ما نعجنش باليدين. هوني ça y est تلمت معانا، باش نحطها في papier cellophane ولا sachet alimentaire ونخليها ترتاح سويعة ما بين انا حضرت الحشوة وكملت ركبت باقي الوصفة. غلفوها بالكدا باش ما تشيحلكمش وتعمل لكم القشرة. في المقلة عملت بصل اخضر ربيته وشوية زيت وحطيت اللحم المفروم باش نفوحو، او كفلفل اكحل، تابل وكروية وشوية كركم، ملح وزوز سنون ثوم. هيك باش نخليهم يطيبوا، ما تكثروش الزيت. هوني حطيت الشوربة، شوربة شعير، حطيت طماطم معجونة وفلفل عجين، فلفل أكحل، ملح، شوية كركم. وهوني مرقة بطاطا حطيت لها غادي مرقة للشوربة باش تغلي. مرقة البطاطا نفس اللي حطيته في الشوربة، حطيته طماطم concentrée، فلفل عجين وكل شيء، فحات هذوكما حطيتهم في مرقة البطاطا وخليتهم باش يتقلاو مع اللحم شوية والبصل. هوني جبت العجينة وبديت نحل فيها بعد ما ركبت الشوربة والمرقة البطاطا باش نحلها. تشوفوا السمك ماهيش غليظة برشا. خذوا un emporte-pièce ولا انا خليت فنجان قستو على ال moule متاع البريك الدانوني، قيسوا الفتحة اكبر من ال moule والزايد هكا يتنحى. تو تفهموني علاش نحكي. باش نحي باقي العجينة نستحفظ بيه فيسع في ال papier cellophane باش ما يشيحش، كان شاح راهو ما عادش يتشكل معانا. باش ناخذ بالكعبة باش نحط في ال moule، باش نحط الطرف اللحم، زدت شوية معدنوس انا اللحم في الاخر ما صورت لكمش. نحيو الزايد. هوني الكعبة ما بتش تتنحالي من القالب، على ذاك جبت الفارينة دهنت القالب بالفارينة، ولات العملية سهلة على الاخر. اذا كان صار لكم كيفي ادهنوا ال moule بالفارينة، حطوا اللحم، طبقوا، نحيو الزيت وخرجوا الكعبة متاعكم متحفنة bien finie. Voilà. القالب هذا يسهل العملية تاع البريك الدنوني على الاخر. نعمل كعبة أخرى قدامكم. باهي، واللي ما عندوش هالقالب هذا ما يحيرش، زايدة سهلة. اما تظفرها بصوابعك كظفيرة. هوني حطيت شوربة الشعير، انا نغسلها شوربة الشعير نقيها ونغسلها قبل ما نحطها في نطيبها. هوني فقط في مرقة البطاطا باش نزيد لها السفناريا والبطاطا باش يطيبوا مع اللحم. اللي ما عندوش قلت القالب بالفرقيطة يمشيها هكا، منه تتسكر منه تعطي زينة للكعبة. ما يفرقش برشا راه، ولا ظفروها بيديكم، ما تاخذ برشا وقت بصراحة. واحنا الكوجينة ماذا بينا ليه ليه. هوني طاب كل شيء، باش نزيد نمرق بربي مرقة البطاطا. كي تبداو تمرقوا امرقوا بالماء سخون وامرقوا بشوية، ما تغرقوهاش من الاولى راهي تمسط لكم البطاطا. هوني حضرت السلطة، حضرت ال marinade نتاعها خاطر انا نطيب الصباح هذيك نخلطها من بعد مع السلطة. ربيت شوية بسباس، هوني البركة الدنوني قلت ربيت شوية بسباس شوية سفناريا وشوية طماطم، قصيتها الطماطم. وهذيك ال marinade كيف ما العادة حضرتها. هوني خرجت اللحم نتاع الشوربة فتفتو مع شوية معدنوس في الاخر بالكل قبل ما نطفي. نسيت ما قلت لكمش اللي انا حطيت من غير فاثوم، ما صورتهاش الله غالب. الشوربة حضرت ويا ربي ليك الحمد. مرقة البطاطا باش نحط لها شوية فاريون و قراين فلفل. ويا ربي لك الحمد، يا ربي يطعم اللي ما عندوش ويعطي للي عنده أكثر وأكثر. إن شاء الله ربي يزيح الغمة على جماعة فلسطين يا رب. في الأمان.